بسم الله الرحمن الرحيم. يا ولي يا الله يا ولي يا رب يا ولي يا ولي يا متعالي يا الله يا متعالي يا رب يا يا بر يا بر يا بر يا رب يا بر يا الله يا تواب يا تواب يا تواب يا تواب يا تواب يا يا عفو يا الله يا عفو يا رب يا عفو يا عفو يا رؤوف يا رب يا الله يا رؤوف يا الله يا الله يا أول الأولين ويا ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. أنت المعز أنت المذل أنت السميع أنت البصير. يا معز يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا معز يا بصير يا مذل يا سميع يا سميع يا بصير يا مذل البصير يا معز السميع يا بصير الكبير. يا معز يا مذل يا سميع يا بصير. المعز المذل السميع البصير. يا معز يا الله يا مذل يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا الله يا مذل يا الله يا معز. بسم الله لا إله إلا الله إن شاء الله توكلت على الله. الحمد لله ما شاء الله جزاك الله بارك الله حسبي الله الله أكبر سبحان الله. نعوذ بالله أستغفر الله معاذ الله حسبي الله في أمان الله بارك الله. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي
يا رسول الله قد توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي اللهم فشفع فيه. يا والي يا الله يا والي يا رب يا والي يا والي يا متعالي يا الله يا متعالي يا رب يا الله يا رب يا بر يا بر يا بر يا رب يا بر يا الله يا تواب يا تواب يا تواب يا تواب يا تواب يا الله يا عفو يا الله يا عفو يا رب يا عفو يا عفو يا رؤوف يا رب يا الله يا رؤوف يا الله يا الله يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين أنت المعز أنت
محمد نبي الرحمة. يا رسول الله قد توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي، اللهم فشفع في